السلام عليكم احبائي، نتمنى تكونوا بخير. راه جا وقت الصيف، والصيف لازم لنا ماكله خفيفة. راكم عارفين نحبوا غير تشكتشوكات. راني جبت لكم تشكتشوكه بالفلفل والطوماطيش والحار، بنينه وسهلة وفي متناول الجميع. نبداو بسم الله بالمقادير. عندنا فلفل نشويه فوق الفرن normal، نزيد نشوي طوماطيش، ثوم، فلفل عكري حار اللي يحب الحار، 3 حبات بيض، فلفل كحل، راس الحانوت، ملح، كمون وطوماطيش مصبره. نبداو على بركة الله. Bon، راني نشوي فيها فوق الفرنو، مانيش نشوي فيها في ال four، خاطرش كي تشويها في ال four تذبال كاملة، هكاك تبقى حيه، الخضرة تبقى حيه. Donc نكملها ونقيها ونوريكم كيفاش نخدمها. وجدنا الفلفل والطوماطيش تاعنا. دوكا نبداو في الخدمة تاع تشكتشوكا. نديرو شوية زيت ثروش، نديرو له طوماطيش. راني الطوماطيش نقيتها وقطعتها رقيقه، نقيتها وقطعتها رقيقه. نبداو بالطوماطيش هي الاولى، ونزيدو لها الثوم، 4 سنينات ثوم رحيتهم، ونخلوها تتقلى كيف كيف، ومن بعد نعاودو نولو ليها. Voilà هاي بدات تطيب الطوماطيش تاعنا. Voilà كانت بالماء تاعها، نخلوها مليح تنشف. ايوا الطيب الطوماطيش طيب، parce que الفلفله لازم تطيب لنا الطوماطيش parce que الفلفل راهو طايب. نديرو الملح تاعنا، pardon، نديرو الملح تاعنا، الملح تاع ملح حسب الذوق، كل انسان وشو. الفلفل الكحل، التوابل تاعنا كامل نديروهم، راس الحانوت، كمون، فلفل عكري. سمحوا لي الفيديو طفى. كي درت العكري درت طوماطيش concentrée، ومن بعد خليتها طابت شوية. ومن بعد كي طابت حكمت الفرشيطه وقعدت عبصت عليها هكا، ها باش ما تكون طايبه بزاف، ما تكون قاعدة فيها هكاك حيه. دوكا واش ندير، نزيد عليها قطرة تاع ماء، غير شوية، 2 مغارف تاع ماء ولا. شوفوا هكا هكا باش تعطيني هذيك la sauce شوية شابه، ما تجينيش ناشفة. هاك دوكا واش ندير لها، ندير لها طرشي. شوفي طرش كيفاش قطعتها، قطعتها طويلة، فهمتوني؟ ها هي voilà هكا. وراني منقصه النار، قلت لكم خلوها، نقصوا النار هكذا. كي تشوفوا الطوماطيش تنشف حكموها، عبزوها بالفرشيطه وديروا les épices تاعكم. Voilà voilà نخلط هذه الطرشي لداخل فيها هكا، ونخليها تطيب في عقلها. نقص لها النار ونخليها. دوك نعاودو لي لكم. Voilà ها هي، شوف كي تنقصي لها وتغطيها وحدها المرقه تاعها منها. اذا شفتيها نشفت معليش تزيدي لها شوية ماء سخون، ماشي مشكل. Voilà هنا راهي طايبه. دوكا واش نديرو لها، نديرو البيض تاعنا. بصح كيفاش ندير البيض تاعنا؟ البيض تاعنا نديرو نحطو هكذا. Bon نزيد هذه ثاني نحطها هكذا، ونزيد هذه نحطها هكذا، وما نخلطش البيض. البيض كيفاش ندلو هكذا ونمشيه هكا، كل بيضة نمشيها هاك، ما نخلطش البيض، وما حتى كي يشد روحو باه نبدا نخلط، معناتها حتى يشد روحو في الطياب باش نبدا نخلط. ها معناتها اي بلاصة ما فيهاش البيض ندي لها البيض هكا. ها نخليه يشد روحو، ودركا نبدا. نخلط. بصح كيفاش نخلط؟ نخلطش هكذا من تحت ونقلب، نخلوه شوية. راني زدت له شوية نار باش البيض يشد روحو. لازم البيض يشد روحو باش تخلطي الى هاك، ومن بعد هكذا دخلي لداخل هكذا هاك، شوفوا هكا نبدا ندخل البيض لداخل ها هكذا. هكذا ماذا بيا ما نخلطيهاش كاع هكذا. هكذا. هكذا راح نزيدها شوية ونطفي عليها. تشوفي هذا البيض طاب شوية هكذا، طفي عليها. وتول الا عندك معدنوس ديري لها من الفوقه، ما تحبيش معدنوس ما ديريش. انا ما عنديش اليوم كون درتو. voilà هكا نطفي عليها وراهي واجدة الشكشوكه تاعنا. دوك نشوفوها في طبق التقديم. ها هي الشكشوكه تاعنا كا كنحطوها. شوفي كنحطوها هكذا، ها هي مشمخه ماشي ناشفة، en même temps شابه بنينه تشهي تاع الصيف. صدقوني يعني جربوها بنينه، واللي كلاوها كاع عندي عجبتهم. bon انا الحار ما درتلهاش الحار، اللي تحب دير فيها الحار داخل دير. انا عندي ولادي ما ياكلوش الحار، c'est pour ça درت لها. اللي ياكل الحار يدير الداخل، اللي ما ياكلش الحار يقدر يديرو حتى من برا. هذه هي. ونتمنى انا عجبتكم الشكشوكه تاعي، وجربوها والله غير ما تندموا، وان شاء الله تجيكم بنينه. وما تنساوش like و abonner باش يلحقكم الجديد تاعي. بصحتكم.